صباح الفل أو مساء الفل على حسب ما بتشوفوني. النهاردة جاية لكم بفيلم جديد، وبيبدأ فيلمنا مع عيلة بتتكون من 3 أشخاص، من أب وبنته وكلب ذكي. نعم، هو الكلب دلوقتي أصبح فرد من ضمن العائلة؟ هقولك أيوة، وهو كمان أكتر من كده بكتير، لأن هو أصلا بطل فيلمنا النهاردة، وهو اللي هيولع الدنيا كلها. بتبدأ الأحداث وهي عائلة محترمة راكبة العربية بتاعتهم وماشية باتجاه بيتهم، وفجأة الأب بيركن العربية وبينزل يقابل راجل وبيديله فلوس، بس بيبان عليهم إن هما متخاصمين ومش طايقين بعض خالص، وكمان شوية هيضربوا بعض بالقلم. البنت والكلب كانوا جوه العربية وبيراقبوا الموقف من جوه. بيخلص الأب حاجته مع الراجل وبيمشوا للبيت، وأول ما بيوصلوا البيت بتبدأ العقدة الرئيسية للفيلم، وهنشوف الأب بيخرج كرسي متحرك كهربائي من العربية وبيشيل البنت وبيحطها عليه، وساعتها هنكتشف ان البنت، واسمها بالمناسبة إلينا، مشلولة بالكامل ومش بتقدر تتحرك خالص لوحدها. واول ما بتنزل إلينا من العربية بيحاول والدها ان هو يهزر معاها او حتى يكلمها، ولكن على الفاضي، لان البنت بتكره حتى نفسها زي ما بتقول كده ان هي نكدية. وبيدخلوا البيت وبيكون كلبهم مدرب بشكل كويس جدا وقادر يعمل حاجات احنا كبشر ممكن ما نعرفش نعملها زيه. يعني لو طلب منه اي حاجة بيعملها. يا كلب اطفي النور بيطفي. وبيكمل بينا الفيلم وهم بيتمشوا في الشقة، ولكن بيشموا ريحة كريهة جدا، فبيفتحوا باب أوضة كانت مقفولة وبيلاقوا خفاش مرمي على الأرض. الكلب بيقرب عليه، ولكن الخفاش بيطلع مش ميت ولا حاجة، وبيقوم وبيعض الكلب، ولكن أبوها بيموت الخفاش. وهنا هيمشي ويسيبها لوحدها مع الكلب في الشقة، وبترجع البنت إلينا وبتقول لأبوها إن هي مش عايزة الكلب ده. هنا بقى أبوها هيقول لها لو عمل حاجة وحشة صفري له وهو هيسكت، ولو عمل حاجة حلوة اديله شوية حلويات هو بيحبها. وهنا بيرجع بينا الزمن شوية في الفيلم، وبنعرف إن إلينا كان عندها أخت لكن ميتة، وإن هي دلوقتي واقفة قدام مكتبة، والكتب اللي فيها دي بتفكرها بأختها. وباباها بيدخل عليها وبيرجع وبيعتذر منها وبيقول لها إن هو آسف إنه ما قدرش يتخلص من المكتبة. وبعدين البنت بتبدأ بالبكا وبتقول له إن هي كانت محتاجة له جدا الفترة الصعبة اللي عدت عليها، بس هو كان مشغول جدا ومش بيهتم بيها، ومن يوم وفاة والدتها وهو بيشرب مشروبات كحولية. وهنا كمان هنعرف إن الأب مر بأزمات نفسية كتير جدا، وإن عنده أمراض كتير، وسابها ومشي علشان يجيب بقية الشنط من بره، لكنه ما بيستحملش الصدمة وبيقع على الأرض وبيغمى عليه، وهي بتكون عايزة تساعده لكن مش بتقدر. البنت بتحاول توصل للتليفون لكن بيكون على رف بعيد، فبتتخبط في الرفوف كلها على أمل إنها توصل للتليفون، ولكن هوب يقع على دماغها تمثال وبتفقد الوعي هي كمان، وبتحلم إن هي في نفس المكان اللي عملت فيه الحادثة هي وأختها، وده نفس المكان اللي اتصابت فيه بالشلل. وبتفتكر ان الشقة ليها باب خلفي، بتروح علشان تفتحه لكنها بتلاقي سلالم مش بتعرف تنزل عليها طبعا، فبتدخل جوه الشقة تاني وبتلاقي الكلب، ولكن كان بيبص لها من ورا الباب بنظرات مرعبة، ودلوقتي هو يعتبر مسعور ومفترس. بيبص لها جامد جدا وبيحاول يدخل من الفتحة اللي جوه الباب، وهي بتحاول تصفر له علشان يهدى، ولكن مفيش اي حاجة نافعة معاه تماما. وهنا تفتكر ان الباب الخلفي للشقة مفتوح، فبتجري علشان تقفله بسرعة وبتلحق تقفله بأعجوبة. وبيحاول الكلب إنه يدخل الشقة من خلال أنابيب التهوية، وبيقدر فعلا إن هو يدخل، لكن بيكون محجوز في الدور التاني ومش بيقدر ينزل علشان في حاجز بيمنعه. وهنا إلينا بتكون مرعوبة جدا ومش عارفة تعمل إيه، وعرفت إن الكلاب بتخاف من الأصوات المرتفعة، فقررت إن هي تشغل حاجة بصوت عالي جدا وتقعد جنبها. وبعد مدة مش كبيرة الضلمة حلت عليهم، الأنوار كلها ما كانتش منورة والكاسيت بيفصل، وهنا بتسمع صوت حد نازل من على السلم، وبتكون أختها اللي ماتت في الحادثة كلها إنها هتفضل مشلولة ومش هتقدر تطلع السلم. وهنا فجأة بتصحى من الكابوس بتاعها وبيكون كل ده مجرد حلم وهلوسة. بيكمل بينا الفيلم، العربية بتركن قدام باب بيتهم وبيكون فيها الشخص اللي باباها قابله في أول الفيلم، وبيكون جاي علشان ياخد باقي فلوسه، وبيكون كلبهم واقف وراه، وبتحاول إلينا إنها تحذره ولكن عبث، وبكل شراسة الكلب بيهجم عليه وبيعضه. بيقدر الراجل إنه يطعنه بسكينة ويدخل جوه البيت، لكن الكلب من قوته بيقدر يزق الباب ويدخل وراهم، وبيكون الراجل خلاص بدأ ينزف بشكل كبير جدا. بتهرب إلينا على الأوضة وبتقفل الباب، لكن الباب بيكون ضعيف جدا ومش مستحمل قوة الكلب، فبتجيلها فكرة صايعة شويتين إن هي تديله حبوب منومة في الحلويات اللي هو بياكلها، وفعلا رمت الحبوب من ورا الباب وبعد كده أكلها. وبعد شوية فتحت الباب علشان تشوف إن الراجل مرمي على الأرض وفاقد الوعي، والكلب كمان نام من تأثير الأدوية المنومة. بسرعة خرجت من الأوضة اللي كانت فيها وراحت على السلالم، وطلعت على السلم الكهربائي الدور التاني، وبدأت تحط حواجز على السلم علشان الكلب ما يقدرش يطلع لها. بس الصدمة
إنها بتشوف الكلب قدامها ورا الحاجز ده يهاجمها ويسحب الكرسي بتاعها، لكن بتعرف تتخلص نفسها وشافت قدامها دلوقتي إنها واقفة قدام نفس الأوضة بتاعت أختها، وسمعت صوت التليفون بيرن من جوه، لكن هي مش بتقبل تدخل الأوضة بتاعتها، ودخلت لغرفة أبوها وأمها وشافت حيوانها الأليف اللي كانت مربياه إن الكلب بيكون عضه ونقل ليه الشراسة، وبيبدأ حيوانها الأليف يهاجمها فبتخبط نفسها في الحيطة، وفعلا الحيوان بيقع من الشباك وبتتخلص منه. وهنا بيكون حلها الوحيد إن هي تدخل أوضة أختها وتحاول تطلب النجدة من التليفون، وبتدخل فعلا الأوضة وبتحاول تتصل بأي حد علشان ينقذها، لكنها مش بتعرف تستخدم التليفون أصلا، فبتتضايق جدا وبتقرر إن هي تنهي حياتها، وبتاخد كل الحبوب المنومة اللي عندها وبتفقد الوعي. وهنا بيطلع لها شبح أختها، والشبح بيقول لها إن هي عارفة إن هي عملت ليه الحادث عن قصد علشان تموتها، لأن هي أخدت جوائز كتير جدا باللعبة بتاعتها، وقالت لها إن أبوها راجل كويس بس هو بيمر بأزمات كتير جدا، وقالت لها أنت مش هتموتي دلوقتي، وبتخليها ترجع كل الحبوب المنومة اللي أخدتها. وهنا بتفوق إلينا وبتقرر ما تستسلمش وإن هي تواجه مصيرها، وبتطلع للكلب وبتحاول إن هي تولع بالمشروبات الكحولية بتاعت أبوها علشان تحرق الكلب، بس الكلب كان ذكي جدا وبيجيلها من الباب التاني وبيهجم عليها، وفعلا قدرت إن هي تدافع عن نفسها على قد ما تقدر، ودلوقتي وصلت لحد باب الشقة ورمت نفسها بالكرسي مع الكلب واترمت على الأرض هي والكلب، والحمد لله الكلب بيكون اتصاب كتير جدا وما بيكونش قادر يتحرك، وإلينا على الأرض وافتكرت فعلا ان هي بجد كانت بتتمنى موت اختها علشان كانت بتغار منها. وبيجي حد من الجيران علشان ينقذ إلينا، ولحد هنا يكون فيلمنا خلص. لو عجبك الفيلم متنساش تشترك في القناة وتعمل لايك، وانتظروني في فيلم جديد. سلام.